مرحبا بكم في محل جلال الديكور. كما عودناكم اليوم جبنا لكم سلعه جديدة. تفضلوا معايا نعطيكم سلعه جديدة جبناها. هذه هي السلعة الجديدة اللي جبناها باللارات مختلفة الانواع. عندنا كما هكا ملاحة، كما ملاحة هذه دير 10,000، فيها des couleurs سمايل، هاي فيها كما راكم تشوفوا هاد les couleurs اللي كاينين، كاين هكذا، كاين ال vert، كاين كيما هذه هكا rose. وعندنا هذه كاس شغل قرعه بال tube كما راكم تشوفوا، هذه موديل جديدة دخلت جديدة، هذه دير 15,000، فيها حتى هي les couleurs كما راكم تشوفوا فيها، هاي كيما هكا، هذه دير 15,000. وعندنا البلارات من الصغيرة للكبيره كما راكم تشوفوا، هاي عندنا هذه الصغيرة، هاي كيفاش مداير الحجم تاعها. وعندنا اللي كثر منها شوية كيما هذه، هاي كيفاش مدايره تاع 18، هذه الاولى دير 15,000 وهذه دير 18,000. وعندنا اللي كثر منها ثاني هاي كيف مدايره، هذه دير 20,000. وعندنا هذه الكبيرة تاعها دير 25,000 كما راكم تشوفوا. وعندنا الكبيرة خلاص هاي وين هي، هذه دير 35,000 كما راكم تشوفوا فيها. تسمى راهي توفر من الصغيرة للكبيره. هذه صغيرة قلنا دير 15,000، عندنا هذه دير 18,000، وعندنا هذه دير 20,000، وعندنا هذه دير 25,000، وعندنا هذه دير 35,000. كيما عندنا série كيما هكا 4 pièces، هذه série هايلة بزاف خلاص، هذه 4 pièces دير 65,000. ها كيفاش مدايره، هذا هو ال couleur اللي جا فيها، وممكن يكون couleur واحد اخر ان شاء الله. l'essentiel الوقت الحالي عندنا غير ال couleur هذه دير 65,000. وعندنا موديل واحد اخر اللي هو كيما هذا الشكل هذا، ها فيه les motifs. عندنا motif هذه الاولى، هذه قرايه كبيرة بلاره كبيرة دير 39,000. وعندنا الصغيرة تاعها كيما هذه دير 35,000. وعندنا تاع ال vinaigrette ولا الزيت كيما هذه دير 20,000. هذه série مع بعضهم، هذه دير 20,000، والبلاره الصغيرة دير 35,000، والبلاره الكبيرة دير 39,000. وعندنا ال motif هذه، هاي الكبيرة تاعها دير 39,000 كيما الكبيرة الاخرى. وعندنا هذه الصغيرة تاعها دير 35,000. وعندنا تاع ال vinaigrette ولا الزيت حتى هي دير 20,000. هذو يقدروا يمشيو série. وعندنا موديل واحد اخر اللي هو هذا الموديل هذا، يتوفر كيما راكم تشوفوا على deux couleurs، trois couleurs، كاين هذه وكاين ال rose وكاين البيض. هذه دير 18,000 الصغيرة، وعندنا الكبيرة تاعها دير 20,000. هاي وين هي كيما راكم تشوفوا فيها، ها باش تشوفوا الفرق برك، هذه صغيرة وهذه الكبيرة، هذو يديروا 20,000 وهذه صغيرة دير 18,000. كيما نزيد نقدر نعطي لكم، عندنا بلارات الكبار كيما هذو، كيما هذه الكبيرة فيها 8 طرات دير 78,000. هذه الكبيرة خلاص فيها 8 طرات وراهي دير 78,000. وعندنا هذه تاع 5 طرات دير 68,000. وكان هذه فيها 3 طرات دير 50,000. كيما راكم تشوفوا فيها، هذه فيها 5 طرات، هاي تاع 5 طرات دير 68,000، وهذه 3 طرات دير 50,000، وعندنا هذه 8 طرات دير 78,000. كيما راكم تشوفوا فيها، هاي وين هي، هاي متوفرة بربي ان شاء الله في المحل. وهذه هي السلعة تاعي جبناها جديدة، ومازال بربي ان شاء الله كاين سلعه واحدة اخرى مازال ما فتحناش الكراتن برك. وما نسالكمش هذا ثاني كيدير 22,000، هاي جبناها ما عندهاش 2 jours، هذه ثاني دير 22,000. عاد السمات تقدروا تحطوها على قدام جهة، حابين تحطوها هكذا، حابة تحطينها هكا، هاي الدور هكذا توقف هكا، سما قدا تحبوا تحطوها تحطوها l'essentiel. وعندنا هذه هاي الفوق، هذه دير 35، هذه دير 22. وعندنا هذه القرعة اللي كنشتوها البارح حطيناها، هذه دير 38. وعندنا سلعه ها كما راكم تشوفوا بلارات واحد اخرين، ومازال بربي ان شاء الله كاين الخير. مرحبا بكم في محل جلال ديكور، وديما مرحبا بكم. شكرا، بارك الله فيكم على المتابعة، مع السلامة.